السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اسمي أنصار الله بن مولانا إمداد الله صاحب والي. أنا من سكان قرية أدغاو بوديرية كولهافور بولاية مهاراشتر الهند. أنا متعلم في جامعة تعليم الدين كولهافور بولاية مهاراشتر الهند. أنا شاركت في هذه الدورة التدريبية 13 لتعليم اللغة العربية التابعة في معهد الإسلام العربي المنعقدة في جامعة الهداية جيفور بولاية راجستان الهند. الآن أقدم انطباعاتي حول هذه الدورة التدريبية. سمعت قبل 3 سنوات هذه الدورة التدريبية، لكن ما استطعت الحضور إليها. الآن بفضل الله تعالى أنا أكون هنا. متى جئت هنا وجدت أن اللغة العربية في نفوس الأساتذة والطلاب كما في العرب. كل من وجدته من الأساتذة والطلاب هم يتكلمون بالعربية. المشرفون يمرنون الطلاب انتهاء الغاية التي توصل الطالب إلى أن يكون قادرا على التكلم بالعربية فصاحة وبلاغة وسريعة. هنا الطالب والمشرف كلهم سواء، لكن المشرفين فائقون بحسب التكلم على الطلاب. الطالب إن احتاج إلى لفظ جديد أو تعبير فهو يجد من الأستاذ بدون أدنى خوف، بخلاف مدارس الأخرى. هنا التكلم بالعربية فقط لا غيرها، وإلا على متكلم غير العربية غرامة. هنا كل حصص مفيدة، لكن استفدت من الحوار والمناقشة وتقديم القصص وإلقاء الخطب كثيرة. المحاضرات تعلم الطالب كيف يتكلم باللغة العربية كما يتكلم المدرس بالعربية، مع أنه عجمي والعربيون هم يعجبون منه. اللهم يبقي هذه الدورة التدريبية ما دامت الدنيا قائمة. أكتفي بهذه الكلمات.